3000 جنيه يا ابراهيم، اديهم لي علشان اخلص عليك. يا رزل يا ابن الرزل، ايه دول وبطل الزق؟ سوق السحاب محتاج زقه يا صاحبي، انضف وترقى، كل اللي بطلبه في الشده من غير كلام بيقول لا. اللي سابوني في النار محطوط، اللي رموني وانا كنت بموت، اللي كانوا بيخافوا من بصه دلوقتي طالع ليهم صوت.